جميل. مولانا، أيضا كيف يمكننا أن نتخذ من الصيام، فضلا عن أنه عبادة وشعيرة نمارسها، كيف يمكننا أن نتخذ منه أداة لتحريرنا من شهواتنا ومن قيود أنفسنا؟ والله يعني سؤال مهم جدًا وسؤال جميل جدًا طبعًا. الصيام يعني أصلًا وسيلة تحرير الإنسان من النفس ومن الشهوات. حينما الإنسان بيصوم يحرر نفسه من عبودية الشهوات واللذات، ويدخل في عبودية الله سبحانه وتعالى. يعني وسيلة عظيمة جميل. من تحرير النفس إلى عبوديات الشهوات واللذات. كما قال الحبيب عليه الصلاة والسلام في الحديث المبارك، الله أكبر، في هذا الحديث في البخاري والمسلم رواه هذا الحديث، أن الله سبحانه وتعالى يقول، يعني أن النبي يحكي عن الرب. يعني الله سبحانه وتعالى بيقول: الصوم لي وأنا أجزي به. وبعده بيقول: الإنسان يعني الصائم يدع شهوته وأكله وشربه من أجلي. الله أكبر. يعني هو يدع هذا المكان التفكر والتأمل. يعني طبعا الإنسان يدع الشهوة والأكل والشرب، كل شيء يدعو لأي شيء لله سبحانه وتعالى حينما هو يصوم. يعني الإخلاص لوجه الله. يعني سبحان الله يا دكتور، يا مولانا، ما شاء الله. آه أنواع الطعام، ألذ الطعام موجود أمامهم. يعني مثلا يعني الدجاج، السمك، كل حاجات. وطبعا في ذروة الصيف يعني طبعا حلق، والله العظيم يجف الحلق. الأنواع والمشروبات موجودة. لكن إذا أنا أسأل من حضرتك الكريم، لماذا يترك الطعام موجود؟ يعني بيحتاج الجسم، بيحتاج طبعا انواع المشروبات موجود، يحتاج الجسم، بينادي هذا شيء، اشرب اشرب، هذا شيء لا احد بيراه، اشرب. لكن يترك الطعام، يترك الشراب. لماذا يترك؟ لله سبحانه وتعالى. هذا الشيء يكون في ذهنه، في مخه، في عقله، في قلبه، لا أحد يرى، لكن الله سبحانه وتعالى هو يراني سبحان الله. يعني المعراج الإخلاص في الصيام طبعا. هذا الشيء يعني حينما هو يتفكر هذا الشيء، يعني أن الله سبحانه وتعالى يراني، ينظرني طبعا ويراقبني. سبحان الله. بيحرر تحرير الإنسان، ويحرر من عبودية الشهوات واللذات. هذه مكانة العليا والله للصوم. سبحان الله.